إلى الشاعرة المصرية الكبيرة فاطمة نعوت، أهدي هذه القصيدة بمناسبة فوزها بجائزة شرب العيني لعام 2013، والقصيدة بعنوان فافي، وفافي هو اسم الدلع للسيدة الكبيرة فاطمة نعوت. الشعر يؤرقه ألم، تبكيه الأحرف والقلم، داواه الطب بأدوية لم تنفع من فيه سقم. مسكين كم عانى وجعا، ما زال يضج ويحتدم، صحراء الهجر تحيط به، والعطش الكافر ينتقم. ناجى المعبود، ناجى المعبود فأوحى له اسما من وهجه يبتسم. هي فافي، هي فافي وجه مصري، هي شمس صاغتها الحكم. هي مجد النيل ورونقه، هي حرف تشتاقه كمم، هي بوح الحب مموسقة يختال برفقتها النغم. إن كان طبيب لا يشفي، ناداه إلى الحب الهرم.